مرحبا بكم يا أصدقاء. لقد اشتقت إليكم كثيرا. أنا المجهول من قناة المليار الذهبي، واليوم لدينا حلقة استثنائية للغاية. حلقة ستحملكم في رحلة عبر الزمن إلى عوالم الأساطير، لنروي لكم حكاية مثيرة لم تنسى عبر القرون. نعم، اليوم سنتحدث عن يأجوج ومأجوج، تلك الكائنات الأسطورية التي أرعبت البشرية منذ أقدم العصور. لنغوص معا في هذه القصة العجيبة والممتدة عبر الزمن. فهل أنتم مستعدون؟ فلنبدأ الحلقة. في زمن بعيد، قبل أن ترسم حدود الدول وتسجل الحضارات في كتب التاريخ، كانت الأرض مكاناً مختلفاً تماماً. كانت مليئة بالغموض، تعج بالكائنات العجيبة والظواهر الغامضة التي أثارت حيرة الناس وملأتهم بالخوف. وسط هذه الأجواء ظهرت حكايات يأجوج ومأجوج، كائنات لا تشبه البشر في شيء، بل كانت أقرب إلى أساطير تتجاوز حدود الخيال. كانت هذه الكائنات تعيش في منطقة بعيدة، محاطة بجبال شاهقة، لم يكن أحد يجرؤ على الاقتراب منها. ويقال إنهم كانوا قوماً لا يعدون ولا يحصون، أشداء وشرسون، يملكون قوة هائلة تفوق تصور البشر. كانوا ينتظرون اللحظة المناسبة للانقضاض على العالم، مسببين الدمار والخراب أينما حلوا. تروي الأساطير أن يأجوج ومأجوج كانوا قوماً بدائيين، عاشوا في ظروف قاسية، منعزلين عن باقي البشر. لم تكن لديهم ثقافة أو حضارة تذكر، بل كانوا معروفين فقط بوحشيتهم وعنفهم الشديد. كانت قوتهم الجسدية هائلة، لدرجة أن الأرض كانت ترتعد تحت أقدامهم، وكانوا يملكون عدداً يفوق الخيال. كلما تكاثروا ازدادت قوتهم وتضاعفت شراستهم. في أحد الأيام قرر هؤلاء القوم الخروج من معزلهم. انطلقوا كالسيل الجارف، يجتاحون الأراضي ويهاجمون القرى. لم يتركوا وراءهم إلا الدمار والخراب. كان الناس يفرون منهم مذعورين، ولكن أينما ذهبوا كان يأجوج ومأجوج يتبعونهم، مثل ظل الموت الذي لا يفارق ضحيته. في تلك الأوقات الحالكة كان هناك ملك عادل وقوي يدعى ذو القرنين. هذا الملك لم يكن ملكاً عادياً، بل كان رجلاً اختاره الله ليحكم بين الناس بالعدل وينشر السلام. كان ذو القرنين يجوب الأرض من مشرقها إلى مغربها، ينشر الخير ويواجه الشر أينما وجده. وكان دائماً يبحث عن الطرق التي يمكن من خلالها حماية الضعفاء والمظلومين. وذات يوم، أثناء تجواله في أقاصي الأرض، وصل ذو القرنين إلى منطقة تقع بين جبلين. هناك وجد قوماً يعيشون في خوف ورعب دائمين من يأجوج ومأجوج. كان هؤلاء القوم قد اعتادوا على العيش في رعب مستمر، لأن يأجوج ومأجوج كانوا يخرجون من بين الجبال بين الحين والآخر، يهاجمونهم بلا هوادة، يدمرون محاصيلهم ويقتلون ماشيتهم، ويجبرونهم على العيش في فقر مدقع. عندما رأى ذو القرنين هذا الوضع المأساوي، شعر بالتعاطف مع هؤلاء الناس. أراد أن يقدم لهم المساعدة وأن يضع حداً لمعاناتهم. فاستشار أهل المنطقة وسألهم عما يمكن فعله لحمايتهم من يأجوج ومأجوج. اقترح القوم بناء سد عظيم بين الجبلين ليمنع هذه القبائل المتوحشة من الخروج والاعتداء عليهم. وافق ذو القرنين على هذا الاقتراح، ولكنه لم يكتف بذلك. بدأ في التخطيط لبناء سد يكون منيعاً لدرجة يستحيل اختراقه. جمع ذو القرنين المهندسين والحرفيين من كل أنحاء المملكة، وأمرهم بالبدء في بناء السد. كانت المهمة شاقة وصعبة، إذ لم يكن من السهل بناء مثل هذا السد بين جبال شاهقة وفي تلك الظروف القاسية. أمر ذو القرنين بجمع الحديد بكميات كبيرة، ثم قام بصهره حتى أصبح سائلاً، وسكب الحديد المنصهر بين الصخور ليصنع جداراً صلباً. لم يتوقف العمل عند هذا الحد، بل أمر ذو القرنين بإضافة طبقة من النحاس المصهور فوق الحديد لتزيد من قوة السد وتجعله غير قابل للاختراق. وهكذا استمر العمل لأيام وأسابيع وشهور حتى اكتمل السد العظيم. عندما انتهى بناء السد، وقف ذو القرنين على رأسه ونظر إلى الجدار الضخم الذي ارتفع بين الجبلين. كان سداً عظيماً لم يرى مثله من قبل. كان يشعر بالفخر والرضا، لأنه أدرك أن هذا السد سيحمي الناس من شرور يأجوج ومأجوج لسنوات طويلة. قال ذو القرنين أمام القوم: هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاءً، وكان وعد ربي حقاً. شعر الناس بالفرح والاطمئنان، وعاشوا في أمان بعد بناء السد. كان يأجوج ومأجوج محبوسين خلف السد، لا يستطيعون الخروج، وكلما حاولوا تدميره كانوا يجدون الجدار قوياً وصلباً.
فلا يستطيعون تجاوزه. لكن الزمن استمر في الدوران، والعصور توالت، ولم ينسى الناس قصة يأجوج ومأجوج. كانوا يعرفون أن هذا السد لن يدوم إلى الأبد، وأن يوماً سيأتي فيه لينفتح هذا السد، ويخرج يأجوج ومأجوج مرة أخرى إلى العالم. ومن علامات الساعة الكبرى سيأتي يوم يفتح فيه السد، ويخرج هؤلاء القوم كالسيل الجارف، يجتاحون الأرض ويدمرون كل شيء في طريقهم. لن يستطيع أحد الوقوف في وجههم، ولن ينفع الناس هروب أو اختباء. تروى في الكتب القديمة قصص عن طبيعة هؤلاء القوم، وكيف أنهم يحاولون يومياً حفر السد والخروج منه، لكنهم يفشلون في كل مرة. يقال إنهم يقومون بحفر السد طوال النهار، وعندما يأتي الليل يتوقفون ويقولون غداً نكمل، ولكن في كل صباح يعود السد كما كان، كأنه لم يمس. وهكذا يستمرون في محاولاتهم يوماً بعد يوم، حتى يأتي اليوم الذي سيقولون فيه غداً نكمل. في ذلك اليوم سيجدون السد كما تركوه، وسيتمكنون من هدمه والخروج إلى العالم. تتحدث الأساطير عن الخراب الذي سيسببه يأجوج ومأجوج عند خروجهم. سيشربون كل ماء في طريقهم حتى تجف الأنهار، ويأكلون كل نبات حتى تتصحر الأرض. سيملؤون الأرض فساداً وظلماً، وسيعاني الناس من أهوال لم يشهدوها من قبل. لكن القصة لا تنتهي هنا، فكما أن الشر له نهاية، فإن الخير هو الذي ينتصر دائماً في النهاية. في اللحظة التي سيصل فيها يأجوج ومأجوج إلى ذروة قوتهم، سيتدخل الله بحكمته وقدرته، وسيرسل عليهم دودة صغيرة تدخل في أعناقهم وتقضي عليهم جميعاً. وهكذا سيتخلص العالم من شرورهم إلى الأبد. وهكذا يا أصدقائي تنتهي قصتنا عن يأجوج ومأجوج. إنها ليست مجرد قصة خيالية، بل هي رمز للصراع الأبدي بين الخير والشر، وكيف أن العدالة ستنتصر دائماً في النهاية. إذا أعجبتكم هذه القصة وأثارت فضولكم، لا تنسوا أن تشاركوها مع أصدقائكم، وأن تتركوا تعليقاتكم. وأنا سأكون هنا دائماً لأروي لكم المزيد من الحكايات المليئة بالغموض والإثارة. كان معكم المجهول من قناة المليار الذهبي. إلى اللقاء في حلقة جديدة.